المتحدث الثالث في السياسة القانونية لحماية أمن المملكة العربية السعودية من جرائم الاتجار بالأشخاص عبر الحدود الوطنية. المتحدث الدكتور مسفر بن حسن القحطاني، حاصل على دكتوراه في السياسة الشرعية والأنظمة، مدير إدارة الشؤون القانونية بكلية الملك فهد الأمنية بالرياض، أستاذ مشارك بقسم العلوم القانونية، ولديه العديد من الكتب والمؤلفات والإسهامات العلمية. شارك في العديد من المؤتمرات والندوات العلمية داخليا وخارجيا. فليتفضل، مدة 15 دقيقة المدة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أرحب بالجميع. والورقة التي أمام أنظاركم تتحدث عن السياسة القانونية التي انتهجتها المملكة العربية السعودية لحماية أمنها الحدودي من جرائم الاتجار بالأشخاص عبر الحدود الوطنية، مستفيدة من الأنظمة الوطنية والاتفاقيات الدولية. طبعا جرائم الاتجار بالأشخاص هي من الجرائم التي انتشرت في جل المجتمعات الحالية، وهذه الجرائم تهدد بلا شك الأمن الاجتماعي والاقتصادي للدول، مما جعل الدول تتكاتف في هذا الاتجاه وتعمل على سن تشريعات داخلية والانخراط في اتفاقيات ومعاهدات ثنائية لحماية أمن هذه الدول. طبعا المملكة العربية السعودية جزء من المجتمع الدولي، وفي سبيل حماية أمنها فقد كانت من ضمن الدول الموقعة على اتفاقية الأمم المتحدة لمكافحة الجريمة عبر الحدود الوطنية عام 2000 والبروتوكولات المكملة له، بالإضافة إلى أن المملكة من الدول التي سنت نظاما خاصا ومستقلا بمكافحة جرائم الاتجار بالأشخاص، باعتبار هذه الجريمة عابرة الحدود، وما تستدعيه من توفير سياسة قانونية أو نظامية تتمثل في سن المزيد من التشريعات والأنظمة لتوفير الحماية اللازمة لمكافحة الظواهر الإجرامية. أهداف البحث طبعا أو الورقة تتمثل في بيان مفهوم أمن الحدود ومفهوم حدود الدولة وأهميتها من الناحية الأمنية والقانونية، إبراز الأساس القانوني لحق الدولة في حماية أمنها في الأنظمة الداخلية والاتفاقات الدولية، أيضا تعرف على مفاهيم جرائم الاتجار بالأشخاص والمصطلحات ذات الصلة، بيان أشكال الاتجار بالأشخاص ووسائل هذا الاتجار، أيضا إيضاح الطرق المكافحة القانونية وهي التجريم والعقاب في أنظمة المملكة والاتفاقات الدولية. مفهوم حدود الدولة، يعني شراح القانون عرفوا بأنه الخط أو حدود الدولة الخط الذي يعين النطاق الذي تمارس فيه الدولة سيادتها. وطبعا حدود الدولة في العصر الحديث تكتسب أهمية قصوى من حيث الأهمية الاقتصادية والقانونية، مما يجعل الحدود تحظى بعناية وحماية القوانين الداخلية للدول، وأيضا ما تبرمه هذه الدول من معاهدات واتفاقات ثنائية. طبعا المفهوم القانوني للحدود الدولة يرتبط بفكرة سيادة الدولة على إقليمها، من حيث أن مفهوم السيادة كوصف قانوني هو المقدرة الفعلية على الانفراد بإصدار القرار السياسي داخل الدولة وأيضا خارجها من خلال الانخراط في معاهدات دولية. الأهمية الأمنية والقانونية طبعا تتمثل في أن أمن الدولة يبدأ من الحدود، حيث أن هذه الحدود تمثل حصر للشعب وتأمينه وتمييزه عن الشعوب الأخرى بأدوات قانونية تتمثل في الجنسية. أيضا الإقليم يمثل مظهرا من مظاهر السيادة أحد أركان عناصر الدولة. أيضا تطبيق قانون الدولة يكون داخل إقليمها، وأيضا في ضوء المتغيرات الدولية والعلاقات الدولية أصبح قانون الدولة يتجاوز إقليمها ويتعدى لحدود دولة أخرى،
ممثلا في الاتفاقات الدولية التي تبرمها هذه الدول. أمن الحدود حقيقة هو مصطلح يعني إحكام الرقابة على حدود المملكة البرية ومياهها الإقليمية بمنع الدخول إليها أو الخروج منها إلا وفق الأنظمة المعمول بها وعبر المسالك المنظمة لذلك، وهذا التعريف مذكور في نظام أمن الحدود. طبعا الجهة المختصة بحماية الحدود في المملكة من بين قوات الأمن الداخلي هو المديرية العامة لحرس الحدود، وتقوم بحراسة الحدود البرية والمياه الإقليمية والموانئ البحرية وفق القواعد التي تصدر بها لائحة من وزير الداخلية. طبعا هذا مذكور في نظام أمن الحدود. والأساس القانوني لحق الدولة في حماية أمنها في الأنظمة الداخلية، طبعا النظام الأساسي يأتي على رأسها النظام الأساسي للحكم في مادة 36 توفر الدولة الأمن لجميع مواطنيها والمقيمين على إقليمها، وهذه أيضا هذا أشار لمعالي الفريق عواد في كلمته أو في ورقته السابقة بأن من ضمن الأسس القانونية التي تستند عليها المملكة في حماية أمنها هو النظام الأساسي للحكم. أيضا نظام المناطق البحرية السعودية في مادته 4، كذلك نظام أمن الحدود يعطي أو يخول للمملكة حماية حدودها وأمنها البري والبحري، وحدد أيضا العقوبات المناسبة لمن ينتهك هذه التعليمات والأنظمة والنصوص. الأساس القانوني لحق الدولة في حماية أمنها وفق النصوص الاتفاقات الدولية طبعا يأتي على رأسه، أو هناك أكثر من اتفاقية، من ضمنها بروتوكول مكافحة تهريب المهاجرين عن طريق البر والبحر والجو، والمكمل لاتفاقية الأمم المتحدة لمكافحة الجريمة المنظمة. نأتي للاتجار بالأشخاص والجريمة عبر الوطنية. الاتجار بالأشخاص عرفه يعني شراح القانون بأنه تجنيد شخص أو نقله أو تنقيله أو إيواء أو استقباله بغرض إساءة استغلال هذا الشخص اللي هو المجني عليه أو المتجر به، وذلك عن طريق الإكراه أو التهديد أو الاحتيال أو استغلال الوظيفة أو النفوذ أو بساءة استعمال سلطة ما على ذلك الشخص أو بأي وسيلة أخرى غير مشروعة سواء كانت مباشرة أو غير مباشرة. تعريف الاتجار بالأشخاص في المعاهدات الدولية، طبعا بروتوكول منع وقمع معاقبة الاتجار بالأشخاص بخاصة النساء والأطفال، وهذا بروتوكول مكمل لاتفاقية الأمم المتحدة لمكافحة الجريمة المنظمة لعام 2000. عرف الاتجار بالأشخاص في مادة 3 بأنه أيضا تجنيد الأشخاص أو نقلهم أو إيواءهم أو استقبالهم بواسطة التهديد، ذكر الأشكال وذكر الوسائل، ويعتبر هذا التعريف هو تعريف نموذجي تبنته كثير من التشريعات. الاتجار بالأشخاص نص عليه نظام الاتجار بالأشخاص، مكافحة الاتجار بالأشخاص في النظام السعودي، وعرفه في المادة الأولى. ونلاحظ أن النظام أو تعريف الاتجار بالأشخاص في نظام المملكة العربية السعودية تميز عن التعريف الوارد في بروتوكول الأمم المتحدة بإضافة صورتين لم تكن موجودة أو لم تكون موجودة في بروتوكول الأمم المتحدة، وهما صورة التسول وصورة إجراء التجارب الطبية على المجني عليه. هاتين الصورتين أغفلهما بروتوكول الأمم المتحدة، بينما تنبه المنظم السعودي لهذا وأضاف هاتين الصورتين لتعريف الاتجار بالأشخاص. الجريمة عبر الحدود الوطنية حقيقة عرفتها اتفاقية الأمم المتحدة بأنها تأخذ الجريمة طابع التنظيمي إذا كانت عبر وطني، إذا ارتكبت في أكثر من دولة أو ارتكبت في دولة واحدة وكان جانب الإعداد في دولة أخرى، أو ارتكبت في دولة وتم ارتكابها من جماعة إجرامية منظمة وظهرت هذه الأنشطة في دولة أخرى. ونظام المملكة تبنى هذا التعريف أيضا في مادته الأولى. تعريف الجماعة الإجرامية المنظمة عرفوا أيضا نظام مكافحة جرائم الاتجار بالأشخاص في المملكة، وأيضا نظام جرائم الاتجار بالأشخاص في المملكة عبر بأنه أي جماعة مؤلفة من شخصين أو أكثر، بينما التعريف الوارد في بروتوكول الأمم المتحدة قال 3 أشخاص فأكثر، وهذا طبعا توسع في التجريم، وهذا من
سمات القانون الجنائي أن يكون هناك توسع في التجريم لكي يغلق جميع الثغرات على المجرمين. وكما يعلم الجميع بأن هناك سباق محموم بين الجريمة وبين القانون، فكلما أتى القانون وأغلق ثغرة يأتي الإجرام المنظم ويستحدث ثغرة أخرى، فهناك سباق محموم بين الجريمة والقانون. علاقة جرائم الأشخاص بأمن الحدود، طبعا من خلال ما سبق يتضح أن جرائم الاتجار بالأشخاص بشتى أشكالها من أبرز مهددات أمن الحدود للدول في الوقت الحاضر. أشكال الاتجار ووسائله طبعا ذكرت في النظام السعودي وسأختصر. أشكال أو صور الاتجار ممكن تقسيمها إلى 3 فئات: الاستغلال الجنسي، استغلال الجهد البدني للمجني عليه، والاستغلال الجسدي للمجني عليه. وسائل الاتجار بالأشخاص ممكن نختصرها في الإكراه، الاحتيال والخداع، استغلال الوظيفة والنفوذ، استغلال ضعف المجني عليه. نأتي الآن كيف استطاعت المملكة من خلال نظام مكافحة جرائم الاتجار بالأشخاص أن تجرم وتعاقب هذه الأفعال حماية لأمن الدولة، وأيضا حماية وحفظا لحقوق الإنسان أو المتاجر به، من خلال شقين: التجريم والعقاب. التجريم لا بد من توفر أركان 4، وهي الركن الشرعي، وهي وجود نص يجرم هذا الفعل كما ورد في القرآن الكريم، قال تعالى: وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا. وأيضا هذا يسمى الركن الشرعي وفقا لقاعدة لا جريمة ولا عقوبة إلا بنص. الركن المفترض في جرائم الاتجار بالأشخاص وهو الشخص المتاجر به الذي تقع عليه الجريمة، فإذا لم يوجد هذا الشخص فلسنا بصدد أي جريمة بالاتجار. الركن الثالث اللي هو الركن المادي، وهو الفعل المادي الذي يتكون منه الفعل الإجرامي، السلوك والوسيلة والنتيجة الإجرامية وموضوع السلوك. الركن الأخير وهو الركن المعنوي، وهو يتعلق بالقصد أو النية، وهناك قصدا جنائيا عاما وقصدا جنائيا خاصا، يتمثل في إرادة الاستغلال لهذا المجني عليه وإرادة الحصول على منفعة معينة من هذا الاستغلال. عقوبات الاتجار بالأشخاص، طبعا هناك عقوبات للشخص الطبيعي وعقوبات للشخص الاعتباري. الشخص الاعتباري وهو مثل المنظمات والهيئات والتي تتبنى تهريب الأشخاص والمتاجرة بهم. عقوبة الشخص الطبيعي عقوبة أصلية، أيضا عقوبة خاصة على جريمة إعاقة سير العدالة، عقوبة عدم التبليغ عن جرائم الاتجار بالأشخاص. هناك عقوبة ومساواة بين المساهم والفاعل الأصلي للجريمة، وهذا أيضا من باب التوسع في التجريم، وهذا سمة من سمات القانون الجنائي. أيضا فرض عقوبة خاصة على إخفاء متحصلات الجريمة، المساواة في العقوبة بين الشروع في الجريمة والجريمة التامة، أيضا المصادرة، مصادرة الأموال والأمتعة المستخدمة في الجريمة. 3 دقائق 3 minutes إن شاء الله. اعتبار صفة المجني عليه ظرفا مشددا، بحيث هناك صفات قد توجد في المجني عليه وصفات في الجريمة أو الفعل وصفات في الجاني. متى ما توفرت إحدى هذه الصفات فنستطيع أن نشدد العقوبة على الجاني، وهي موجودة من ضمنها إذا ارتكبت من جريمة من جماعة منظمة أو ضد امرأة أو أحد من ذوي الاحتياجات الخاصة، أو استعمل مرتكبها سلاحا، أو كان موظفي أنظمة إنفاذ الأنظمة، أو أكثر من شخص، أو إذا كانت عبر الحدود الوطنية. هذه من الظروف المشددة. أيضا عقوبة الشخص الاعتباري نص عليها النظام. هناك حالات للإعفاء من النظام، وهي حالتين: إعفاء وجوبي في حالة الإبلاغ قبل البدء في تنفيذ الجريمة، وإعفاء جوازي الإبلاغ بعد تنفيذ الجريمة. أيضا نظام مزاولة المهن الصحية في المملكة عاقب الممارس الصحي الذي يتاجر بالأعضاء أو ينزع عضوا عن طريق الاتجار بالأشخاص. هناك أيضا مكافحة الاتجار بالأشخاص في الاتفاقات الدولية، وهي الاتفاقات الدولية التي صادقت عليها المملكة، مثل اتفاقات الأمم المتحدة عام 2000، واتفاقية منع تجارة الرق في جنيف، وبروتوكول منع ومعاقبة وقمع الاتجار بالأشخاص، ومكافحة تهريب المهاجرين عن طريق البر والبحر. توصل الباحث إلى أهم نتائج عديدة، من أهمها
طبعا وجود علاقة ارتباط حتمي بين كون الجريمة ذات طابع عبر وطني وبين ارتكابها من قبل جماعة إجرامية منظمة لاستحالة تصور وقوع الجريمة عبر الحدود الوطنية من قبل جماعة إجرامية عشوائية، لأن التنظيم سمة من سمات الجرائم أو الجماعات الإجرامية المنظمة. من أهم التوصيات التي توصل إليها الباحث أن يكون أشكال الاتجار بالأشخاص في النظام استرشادية وليست حصرية، أسوة بما جاء ببروتوكول منع ومعاقبة الاتجار بالأشخاص. أيضا سن المزيد من التشريعات والنصوص التي من شأنها حماية أمن حدود الوطن من أي أخطار تهدده وتكثيف التعاون الدولي لمكافحة هذه الجرائم. هذا يعني وأحيل إلى التفصيل من أراد الاستزادة إلى الورقة الموجودة في سجل الندوة. أكرر شكري لمعالي الفريق عواد ولمنسوبي حرس الحدود على تبني هذه الندوة التي أتمنى أن تخرج بنتائج مثمرة ومفيدة. أشكر الجميع على الإنصات، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.